وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل صيامنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا